السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس. دونك مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي. جينا كما صرات العاده باش تشوفوا الكينتي ديالنا نتا غدا اللي غادي يكون في اوتوي في التنقاص. وحشنا صراحه التنقاص، شحال ما جابوا لينا، مي جابوا لينا هذا الكادو اللي غنخدموا عليه غدا ان شاء الله، غنحاولوا نتوفقوا فيه. دونك كما شفتوا في الفيديو نتاع البارح كما توفقنا. دونك يلا عندنا سي سويت. هادشي اللي عطا الله، كتشوف دي شامبيون ديستانساو ما جاوش. دونك العودان ديالي كلهم تقريبا ديستانساو. ال15 لعبت الخمسة، ولعبت 3، ولعبت 8، ولعبت 6، 14 ما جاش، 13 ما جاش. دونك كنظن بان هادوك خيول راهم ممتازه، مي اثرات عليهم المسافه اللي كانت طويله. دونك 4150 متر وما كانت سهله باش يكملوها مالغري دي شامبيون، ولكن راه في 2100 متر و 2700. دونك ما كانش يمكن تحكم على الكورسه كيفاش غادي تجي، وبزز منك ما كنتحدى اي واحد ما لعبش دافيدسون دي بون ديليا دي بون، ما لعب حتى واحد فيهم. دونك اي برونسيكور يقول لك هذا الكينتي مثل كينتي كان واعر. هو جا لوجيك ما فيهش القوالب، مي كان صعيب وبزاف. هادشي اللي كاين الاخوان. دونك كينتي مشى لينا فحال بعض الكينتيات اللي كيمشيو لينا. دونك الهدف ديالنا هو ديال غدا اوتي اللي غادي يكون لو لاندي 01 مارس، يعني شهر جديد، شهر 3 في اوتوي. دابا يبقاو يجيبوا لنا شويه تنقازوا البلا مزيانه. دونك يكون في 3600 متر، كورد ا غوش. دونك اون كومونس هاد الكينتي افيك لو نيميرو 1 سي ماغيستادور. دونك غيمشي ب 72 كيلو ديال السيرور، غيدي بلوغانو، عنده دوزيام اريتي، دوزيام تروازيام دوزيام. كما كتشوفوا 72 كيلوغرام ما عندوش مشكل فيها. داير بها واحد دوزيام على زيزانور و على بونابارت. دونك كيبقى عود مزيان اللي غادي ناخدو لكم مالغري الثقل وكلشي. غناخدو لكم كا اوتسايدر، قيدوه عندنا بعدا دونك le numéro 1 c'est un outsider pour moi, groupe on les quinte. Donc on continue avec le numéro 2, c'est Bonaparte Seizing. Donc l'entraîneur c'est Bernard de la Blanda, le driver c'est Maxime Rodriguez. يمشي ب 71 كيلوغرام، عنده دوزيام برومي et 13e 10e في لا ميوزيك. كيبقى ب 71 كيلوغرام رابح الواحد. صراحة رابح مجموعة الخيول هنايا كيدير تقل. دونك مالغري ما جاريش من شهر 11، على ديك ما جاريش من شهر 11 غادي ناخدو لكم ك طوكار. غيدير الدخلة ديالو غدا، يقدر يجي معاهم 4 5 تقل ديالو. اي اون بعد ما خديناه لو نيميرو 2 كطوكار. On continue avec le numéro 3, c'est Zezanor. Donc c'est un hongre de saison. يمشي ب 71 كيلوغرام. L'entraîneur c'est Quintron. Le driver Borin. عنده premier 5e 3e premier في لا ميوزيك. دونك 68 كيلوغرام كان اونس ربح لو نيميرو 1 اللي هو ماغيستادور. 71 كيلوغرام اونس لي ناقصين عليها غدا كيلو. دونك كان خسر مع بويكبا، مشى معاه ب 71 كيلوغرام. ملي مشى معاهم قد ديجا كان ضربهم. دونك غدا لو نيميرو 3 كيبقى سي ان اوتسايدر بور موا مالغري تقول 1 2 3 كلهم مزيانين صراحه غدا. هذا نشوفوا هاد الكينتي شنو مازال غادي يعطينا وشنو باقي فيه. نحاولوا نقصوا في الاخر الا بان لينا ما يتنقص، ما بانش لينا غادي نخليو هذوك النمرات كلهم اللي غادي يخرجوا لينا هنا. دونك كونيكسيون شويه تعطلات، بدلوا البلاصه نحاولوا نتصلوا.
حملتها كتكون دير فيديو كدير لك الكونيكسيون هاد العرقالة دونك كتبرصدك شويه. دونك ما حداو باقا الكونيكسيون هكا. قبل ما كونتينيو افيك لو نيميرو 4 دونك لي باقي ما دار ابوني الفيديو تاعنا يديرها، ما تنساوش لي لايك وتشجيعات الفيديوهات ديالنا وتبارطاجيو مع صحابكم ودير تكليكيو على لاطوش ابوني تفعلوا الجرس باش يبقاو توصلوا بجميع الجديد ديالنا. دونك كما كنشوفوا كونيكسيون مع تمالا. غنضطر باش نحل باج وحده اخرى نعاود ندخل ازيرو. دونك هكذا احسن ما نبقاو نتسناو. ديرو دومام وكاينتين تاعنا كنا غنكومونسيو غنكونتينيو افيك لو نيميرو 4 سي فابالا ديمون. دونك لونترينور سي نيكولاي اف كيبقى 12 بارطون 9 بارطون 10 بارطون 6 بارطون اي رونطري ما جاريش مشهر 11. دونك بور موا غدا ما نلعبوش ندوزو اي مالغري لونترينور راه عندو مزيان. On continue avec le numéro 5, c'est Thior. Donc, غيمشي ب 69 كيلوغرام. L'entraîneur c'est Viel. Le driver mort عنده 5e 3e 9e 3e في هاد لي كورس الاخرى. دونك بالنسبه ليا هاد السيل تيور 70 كيلو 72 كيلوغرام. بالنسبه للكاتيجوري اللي كيمشي معاها راه كيبقى لا بأس به. دونك غدا غيمشي غير 69 كيلوغرام. pour moi le numéro 5 c'est un tocard. Donc le numéro 5 c'est un tocard. Et on continue avec le numéro 6, c'est Zofane Bay. Donc l'entraîneur c'est David Cotin. عنده tombé deuxième premier quatrième في لا ميوزيك نتاعو. دونك نشوفو المزايا ديال هاد لو نيميرو 6 و شنو داير في لي كورس نتاعو باش نشوفو واش غنخليوه اولا غادي نحيدو. دونك هنا دار نون بارطون ما جراش. فهادي كيبقى طومبي. فهادي 8 بارطون 14 بارطون اي ما دايرش اريكلامي ما عندوش شي كورسات لي زوينين. مالغري غدا غيعطيوه لكم فافوري انا نقصو عليا غدا. et on continue avec le numéro 7 c'est Erja Haas. donc l'entraîneur c'est Marc Roland. le driver c'est Gwen Friend. سيبل شاس عنده بريمي 5e. غدا حنا عندنا الهي دونك 6e في الهي. ندخلو نشوفو شنو المزايا والخصائص ديالو. دونك جاي براني على هاد الكات كيبقى خاسر مع السيلتيور والروك 2. دونك بالنسبه ليا نقدر ندوزو ونشوف رقم 8 et on continue avec le numéro 8 c'est Egaltien. donc l'entraîneur c'est Diz. le driver est Beda. عنده اريتي بريمي 6e في الاخر ديالو اريتي طومبي. قبل 2019 كان مزيان عنده واحد بريمي هنا اريتا مع ماي بوي. دونك هنا 11 بارطون ربح. هنا خسر مع سيلتيور ومع بيغي. دونك بور موا سي مور. et on continue avec le numéro 9 c'est Via Marseca. donc l'entraîneur Marc Roland. بايلي لو درايفر في ميلاد دو سيزون 68 كيلوغرام. عنده 8e 9e 3e طومبي 2e بريمير 3e. دونك خاسرة مع فابالا دي خاسرة مع بونابارت و خاسرة مع فولي فوت. مي مشات ثقيلة عليهم دابا غتمشي خفيفة عليهم غدا و ما جارياش من شهر 11 رونطري. دونك بالنسبة ليا نقدر ندوزها. et on continue avec le numéro 10 c'est Folly Foot. donc l'entraîneur c'est Ada. le driver Farsenad. premier deuxième premier في البلا. بزاف الخويا اللي غيديروا الدخله غدا
دونك نقدروا نرجعوا عند شي وحدين وناخدهم. هذا مجاري اسم 18 في شهر 10. داير دوزيام على بونابارت ومشى تقيل عليه، غدا غيمشي خفيف عليه هاد العشرة. دونك كيبقى لا بأس به. وغندوزو في هاد الكينتي حتى نقدروا نرجعوا لبعض الخيول هاد صحاب الرونطري. الا ما كملناش النويمرات ديالنا نعزلهم لهادوك الرونطري اللي كيبقاو مزيانين. دونك اون كونتيني افيك لو نيميرو 11 سي لافاييت. دونك تا هي ديال دافيد كوتان، l'entraîneur دافيد كوتان، لو درايفر رونار، troisième deuxième premier في السيبل شاس. دونك غدا برومي اون ديكاب عندو تا هو بتيت رونطري عندو. دونك بالنسبه ليا ندوزو نشوف لو نيميرو 12 سي بويكس باه بوك. دونك لونترينور فوين، لو درايفر ستروم بوني، فيميلا دو 7 7 و 5 كيلوغرام ونص، خاسرة تاهي مع السيلتيور مع روك 2، رابحة زينازور اللي خديناها في اوتوي 15 بارطون. دونك الدوز بالنسبة لي غدا يقدر يدير 5 غادي ناخدو ليكم كطوكار. دونك لو نيميرو 12 سي ان طوكار بور موا دومان على حساب لونطرينور ديالو. اي اون كونتيني افيك لو numéro 13 c'est Rock Doras. Donc l'entraîneur c'est Rob Colette, le driver Philippe Perron, 4e, 10e, 5e في لا ميوزيك عنده. دونك طوكار هنا ربح البويكس، خسر مع بونابارت ماغي ستاد او البويكس. دونك بالنسبه ليا هاد العود ندوزو ونشوف le numéro 14 c'est Peggy. Donc l'entraîneur c'est Fouin, le driver c'est Andrew. داير دخله 4e في السيبل، عنده برومي ديك البرومي مع الايغلتين كان سيرمير. دونك غدا تا هو برومي اون ديكاب. بالنسبه ليا نقدر ندوزو ونشوف لو نيميرو 15 سي ماي بوي. دونك لونترينور سي فير تشيليت، لو درايفر غويلود. دونك دوزيام طومبي في السيبل، 5e 4e. واعر هاد الكورسة غدا بزاف العاودانه يديرو الدخله غنرجعو ناخدو منه. دونك هاد ماي بوي عندو دوزيام طومبي في السيبل، 5e اي 4e، 16 بارطون شهر 1. خاسر مع فولبورغ مع سيلتيور. يقدر غدا يفيق ويجي معاهم، كيبقى خادم عليهم. غنتم الاختيار ديالو ك فافوري ما عندناش غدا بزاف. دونك غناخدو ك اوتسايدر هذا ماي بوي. Le numéro 15 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 16 Folborg de Palma. Donc l'entraîneur Fouin da Silva, le driver عنده طومبي 3e premier 4e. دونك غدا تا هو غيدير الدخله هنا، طاح في هاد الاخرى مشى كفافوري. دونك كيبقى احسن من الماي بوي، لاصق في زينهار وفي ماغيستاد دغور، مشى متقل عليهم. غدا غيمشي خفيف 66 كيلو كنرشحو يربح. دونك لو نيميرو 16 سي ان فافوري بور موا دومان. دونك بعد ما خدينا 16 وسالينا نويمرات الكينتي ديالنا غنرجعو نزيدو نشوفو. دونك الان خديناه، 2 خديناه، 3 خديناه. هاد الكات كيبقى نعاودو نتاكدو منه. موحالش غيمشي غدا فافوري 5. دونك غنزيدكم لو نيميرو 6 زوفاني باي كعاود الثامن. لو 6 خصو يتلعب صراحة. دونك عاود خدام على راساتو، طومبا كيجي ديما بلاصي ولا كيطيح. لما طاحش غدا يقدر يدير معاهم تا هو بلاصتو. ونزيدو نفيريفيو هادوك اللي ما دايرينش الدخله.
كداك العشرة كيبقى هكا اتونسيون من نوع عود ديال بلا داير برومي دوزيام يقدر غدا يخلق المفاجأة وغادي ناخدو لكم اتونسيون. داير دوزيام على بونابارت كان متقل عليه تا هو، دابا غدا كنظن بونابارت غيمشي تقيل عليه، دونك كتبقى عندو واحد لو نيميرو 10. دونك هادو هما النويمرات اللي خرجوا لينا غدا يتلعبوا. الأونز حنا خدينا لاخر السيس حسن من الأونز اونطرينور واحد، شي علاش خديت السيس. دونك النويمرات اللي خرجوا عندنا غدا 1 2 3 5 12 15 16 6 اي اتونسيون لو نيميرو 10. بالنسبة النوامر اللي خرجوا عندنا غدا 1 2 3 5 12 15 16 6 وحداري من داك العشرة. حنا على حساب الكوطاج غدا نقدروا نلعبوهم بتسعود بحال 3 العودان باس و دوبل اكس ونجرو الاخرين لور، نقدروا نلعبو اكس توتال 4 نوامر، نقدروا على حساب الكوطاج وعلى حساب لاباز اللي غادي نتيقوا فيها ونخدموا بها ونلعبوا بها. دونك بون شونس اتوس اي ميرسي، كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معنا غدا. الله يعاونكم الاخوان، متنساوش لي لايك الفيديو ديالنا اعجابات وتشجيع، بارطاجيو مع صحابكم والله يعاونكم.